يا هلا. شو رح نربح اليوم؟ ان شاء الله يا رب، بتمنى. كنت متوقع هالنجاح المش طبيعي وكأنه انفجار ايجابي صار؟ بتوقع لهالدرجة؟ لا، بس كنت عم بشتغل لوصل لهالدرجة. ايه. من بعد اخر اغنية في شيء ناطرنا؟ لانه كل مرة بتفزع على المشاهدين والتيك توك انه انا بدي ارتاح تا مشان اعمل عملية ابداعية جديدة. لا لا، انا برتاح، يعني برتاح شهر شهرين وبرجع بعمل ابداعي، فاكيد في كتير اشياء، و2025 حتكون حلوة علينا ان شاء الله يا رب. خلينا نقول 2025 بدها تقدم اغنية من اغنياتك لحبيبي او لشخص، مين بتختار وشو بتقدم؟ لحبيب او لشخص من اغانيي انا؟ والله كل اغانيي مش لحبيب، يعني كلياتهم اجرم وسلخ. ما رح تغير هلا مع الوقت؟ بركي ب 25 بصير رومانسي اكثر شوي. يلا. حبايب شو قلبي. الاسامي لو سمحت لي؟ حب وحنان، بحبكم انا.